سورة الفيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ऊंची आवाज से. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر ألم تر ألم تر كيف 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 فعل ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ربك ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك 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 بأصحاب الفيل पढ़े. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل صاد को मोटा करेंगे, हमजा को नहीं. फिर से पढ़े. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل हा को वाज़ह करें. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ज़बानी. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل يجعل ألم يجعل كيدهم ألم يجعل كيدهم ألم يجعل كيدهم في ألم يجعل كيدهم في تضليل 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 ضاد को मोटा करें. ألم يجعل كيدهم في تضليل قد नहीं है. तब في تضليل في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل
زبانی ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل شروع سے ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل زبانی ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل أرسل وأرسل عليهم عليهم وأرسل عليهم طيرا وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل طيرا रन जो आखिर में नून की आवाज आती है इसको वाज़ेह करें फिर से वअरसला रन नहीं है ज़बानी पढ़े طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ज़बानी शुरू से ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل زبان ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ألم
ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل بحجارة एक एक हर्फ को वाज़ेह करें फिर से तरमीहिम तर नहीं है तर ता है ता तर तर ज़बानी पढ़े सिज्जील शुरू से ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ज़बानी ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول كعصف مأكول
فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول पढ़ें ज़बानी साद को भी वाज़ेह करें كعصف साद को खाना नहीं वाज़ेह करना फिर से فجعلهم كعصف مأكول फिर से فجعلهم शुरू से देखकर आंखें खोलकर फिर से ज़बानी फिर से سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.